نهضروا sur partie ديال l'inflation نناقشوا البارتي ديال l'inflation. اشنا هي l'inflation؟ هي واحد لا hausse durable, générale et auto-entretenue. Durable يعني sur le long terme, générale كتقيس كاع لي سيكتور وكاع لي برودوي, auto-entretenue انها ما كتكستريش واحد لو برودوي ولكن انها كتكون اون جينيرال يعني في كاع لي تقيس كاع لي برودوي. بالنسبه لي تيب فوازان ديال الانفلاسيون اول تيب اللي هو ديزانفلاسيون. اشنو هي ديزانفلاسيون؟ اللي هي واحد الرالونتيسمون او نيفو ديال الانفلاسيون. ديزانفلاسيون هي رالونتيسمون او نيفو ديال الانفلاسيون. بالنسبه للديزانفلاسيون اللي هي واحد لا بيس او نيفو جينيرال ديال لي بري. لا بيس ديال دي بري هنا رالونتيسمون. هنا رالونتيسمون. بالنسبه للستاغفلاسيون اللي هي واحد الانفلاسيون اللي très élevé تكون accompagné باش stagflation inflation très élevé accompagné avec le change. ou بالنسبه l'inflation sous-jacente هي واحد l'inflation qui extrait certains produits اللي هما volatiles. كيفاش هاد لي برودوي لي فولاتيل؟ هاد لي برودوي فولاتيل بحال الكاربيرون بحال القمح اكسيتيرا هادو سون دي برودوي فولاتيل يعني البري ديالهم ما كيتحددش ما محددش و توجور طالعه. او هاد لي برودوي تيكونوا سوبفونسيوني بار ليطا. هنا كنهضروا سور اون انفلاسيون سو جاسون. بالنسبه لي تيب دانفلاسيون اللي هي اول تيب انا كنحددهم هنا. اول تيب كاين هو اون انفلاسيون رومبونت. هاد الانفلاسيون رومبونت هي اون انفلاسيون اللي هي عاديه كتكون ما بين 0 و 2% و 0.5%. هي اون انفلاسيون اللي عاديه. بالنسبه للانفلاسيون ديكلاري اللي هي واحد الانفلاسيون اللي كتكون ما بين 5 و 10% وكنعتبروها اون انفلاسيون اللي هي موديل وكتكون سور لو لون تيرم. بالنسبه لون انفلاسيون غالوبونت اللي هي اون انفلاسيون اللي طالعه شويه تكون ما بين 10 و 50%. وكاينه ليبر انفلاسيون اللي هي اون انفلاسيون اللي اكستريم تكون هاد الانفلاسيون في دي كال اللي تيكونوا توقع ليبر انفلاسيون في دي كال اللي تيكون فيهم دي كريز اكسيتيرا تكون لي عندنا واحد ليبر انفلاسيون تكون واحد دي زوغمونطاسيون ماشي بدول ماشي في البري ممكن انها تكون 50% ديال البري ولا 100% ديال البري. الوغ كو كاينه اون بارتي اللي هي التروازيام بارتي اللي هي البارتي ديال لي زيفي دو لانفلاسيون. اشنو هما هاد لي زيفي ديال لانفلاسيون؟ اول افي كاين اللي هما سو سون دي زيفي بوزيتيف و نيجاتيف بطبيعه الحال. اول افي كاين في لي زيفي بوزيتيف اللي هي لا اوس ديال الريفوني فاريابل. فاش تكون عندنا واحد لانفلاسيون هادوك الناس اللي تيكون عندهم مشاريع اللي تيكونوا انفيستيو ما تيكونش عندهم واحد الريفوني اللي هو فيكس يعني تكون عنده واحد الريفوني فاريابل على حساب لو مارشي واش كاينه لاشا لا فونت ولا على حساب لونتربريز ولا على حساب المارشي اللي فيه هو يعني تيكون عنده واحد يعني بحال دابا نعطيو مثال ندير اونتربريز تندير لا فونت ديال لي برودوي يعني ان دوك البرودوي ما كنخدمش انا بواحد الفيكس كنخدم على حساب لي برودوي اللي تباعوا عندي دونك هذاك الريفوني تيكون عندي ريفوني فاريابل. بالنسبه دوزيام شوز اللي هو دوزيام افي بوزيتيف اللي هي لاغمونطاسيون ديال لا ريسيت فيسكال. باش ما كانت لانفلاسيون باش ما كان الانفستيسمون باش ما تكون اون اوغمونطاسيون ديال لا ريسيت فيسكال. troisième effet positif اللي هو encourager les dépenses intermédiaires. اشنو هما لي ديبونس انترميديير؟ هما لي ديبونس اللي كان لي ديبونس كوتيديان تقريبا انه يشريو المارشانديز اكسيتيرا. دوك سو سون دي ديبونس انترميديير انكوراجيو الناس باش يديروا هذوك لي ديبونس انترميديير. بالنسبه لي زيفي نيجاتيف اول افي كاين هو لا ديمينيسيون ديال البوفوار داشا. كانت واحد لانفلاسيون لي زيفي نيجاتيف ديالها هو انه الناس ما تيبقاوش يشريو بعض الحوايج وكيوليو تيشريو هذوك لي برودوي اللي هما بازيك باش غادي يعيش. اما هذاك الشيء برودوي دو لوكس اكسيتيرا ما غاديش يشري. نيجاتيف دوزيام افي نيجاتيف اللي هي لا ديمينيسيون ديال لا كونتيتيفيتي ديال لي زيكسبورطاسيون. لا كونتيتيفيتي ديال لي زيكسبورطاسيون الا كانت عندنا واحد لانفلاسيون الوغ لي بري عندنا تيكونوا تقريبا غادي يكونوا تقريبا هابطين سور لو مارشي. لا كونتيتيفيتي او نيفو انترناسيونال ما كتبقاش. علاش؟ عندنا حنا واحد برودوي اكس كنا كنبيعوه ب 50 درهم سور لو مارشي انترناسيونال. لا كونتيتيفيتي ديالو حنا وقع لنا واحد لانفلاسيون الوغ كو هذاك البري تزاد باش ما غادي يتزاد هذاك البري باش ما الناس او نيفو انترناسيونال ما غاديش يشريو وغادي يبداو يقلبوا على شي برودوي اللي سيميلار ديالو ورخيص يعني حنا تنوليو موان كومبيتيتيف.
ثالث حاجه ثالث افي نيجاتيف اللي هي لا ديميسيون ديال لا كروسونس ايكونوميك. عندنا اون كريز راه ولا عندنا اون انفلاسيون راه غادي تكون عندنا ديميسيون ديال كروسونس ايكونوميك. غادي نمشيو للبارتي ديال لي زانديس. لي زانديس الى سمعتو لي زانديس لاسبيرز باس او فيشر. اول انديس كاين هو الانديس ديال لاسبيرز. لاسبيرز بري لاسبيرز كونتي. L'asperge prix voit la somme de P1 fois Q0 sur la somme de P0 fois Q0 fois 100. Indice, ça veut dire la valeur qui est dans le macan fois 100. Tani indice, c'est l'asperge quantité. L'asperge quantité, c'est la somme de P0 fois quantité 1 sur la somme de P0 fois quantité 0 fois 100. Nimchi. Page prix. Parce que prix est la somme de P1 fois quantité 1 sur la somme de prix 0 fois quantité 1 fois 100. Là, l'asperge par quantité est la somme de P1 fois quantité 1 sur P1 fois quantité 0. أما بالنسبة للفيشر راه تقريبا هو la racine ديال l'asperge prix fois page prix. وبالنسبه للفيشر كونتيتي اللي هو الراسين ديال لاسبيرز كونتيتي فوا باس كونتيتي، يعني الراسين ديال هذا فوا هذا هو هذا، والراسين ديال هذا فوا هذا هو هذا. بطبيعه الحال بالنسبه لهاد البارتي يمكن انه تكون عجباتكم. بقات لنا البارتي ديالاش ديال لي طو. عندنا واحد البارتي ديالاش ديال لي طو تقريبا انه خصنا نجي ندير واحد البارتي ديال لي طو. هاد البارتي ديال لي طو فيها دو انديس، واحد الانديس ديال بري دو كونسوماسيون اي واحد الطو دانفلاسيون. انديس ديال بري دو كونسوماسيون راه غادي نحاولوا انه نلخصوه في هاد البارتي هادي. انديس طو دانفلاسيون. بالنسبه للتست ديال الانفلاسيون راه هو واحد التست هو مهم تتحط بزاف او نيفو ديال ناسيونال، يعني انه خصنا نكونوا عارفين فيه لو ماكسيموم باش نمشيو مرتاحين. انديس دو بري دو كونسوماسيون IPS. انديس اللي قلنا انديس ça veut dire اش ça veut dire source. اشنو هو هذا الانديس هذا اللي هو راه لا سوم ديال لي زانديس fois H fois la pondération. La somme des indices fois la pondération. Somme des indices fois la pondération. وبيبقى لنا آخر حاجة اللي هو taux d'inflation. هاد لو taux d'inflation ça veut dire شي حاجه fois 100. شنو هو الطو دانفلاسيون؟ بطبيعه الحال غادي نديرو اي بي سي 0 بي سي 1 موان اي بي سي 0 سور اي بي سي. من ايكونوميست في حلقه اللي كانت تتهضر على البارتي ديال الانفلاسيون او نيفو ديال لو ناسيونال.